سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعين ومتتبعات قناة وصفات أم فردوس. وصفة اليوم تحلية منعشة بمذاق الحامض. خليكم معنا تاخذوا المقادير والطريقة إن شاء الله. غادي نبداو بسم الله على بركة الله بالمقادير اللي هي بيضة واحدة، ملعقة كبيرة من الزبدة، علبة من اليوغورت الطبيعي بدون سكر، نصف لتر من الحليب، قشور حامضة وحدة محكوكة، و6 ملاعق كبيرة ديال سكر سنيدة، وكيس من الفانيليا، وأيضا عصير حامضة احتفظنا به جانبا. غادي نبداو بالبيض، غنوضعوه في الإناء اللي غادي نصنعو فيه التحلية، وغادي نضيفوا له 6 ملاعق كبيرة ديال سكر سنيدة، ممكن تنقصوا أو تزيدوا حسب الذوق، وأيضا الكيس ديال الفانيليا. غادي نحركوا العناصر جيدا حتى كتذوب سنيدة شيئا ما. غادي نضيفوا القشور ديال الحامض اللي هو ملعقة كبيرة تقريبا. هاد القشور ديال الحامض كيعطيونا اللون الاصفر للتحلية، وايضا المذاق ديال الحامض المعزز. ثم نسيت ما ذكرت لكمش 3 ملاعق كبيرة ديال النشا اللي هي المايزينا. الا ما كانتش متوفره غادي ديروا غير الدقيق الابيض اللي هو الفرص. غادي نخلطوا العناصر جيدا. نضيفوا القليل من الحليب غير باش نخلطوا به العناصر تكذب، ثم كنكملوا نصف اللتر المتبقي او الحليب المتبقي، وغنوضعوا الكل فوق النار ونبداو نحركوه حتى كيعقد. هانتوما كتلاحظوا الخليط ديالنا بدا كيعقد. كنبداو نحركو حتى كنحصلوا على قوام كثيف وعاقد، ثم كنطفيو على النار. نضيفو مباشرة الملعقة الكبيرة ديال الزبدة والعلبة ديال اليوغورت بدون سكر الى الخليط، ونحركوه بسرعة. ثم غادي نصفيو الحمض ديالنا، العصير ديال الحامضة، وغادي نضيفوه الى العناصر ايضا، ونحركو بخفة باش نحصلوا على كريمة كثيفة شيئا ما. ثم غنبداو نصبوا التحلية ديالنا في كؤوس تقديم. بالنسبة للتزيين كيبقى اختياري. انا هنا اختاريت نزين بدوائر من الحامض، قطعته رقيق
ودرت اوراق النعناع في الوسط، وزينت بحبات من الزبيب البلدي بلا عظم، وضعته بهذا الشكل. التحليه ديالنا كنوضعوها في الثلاجه ساعه حتى لساعتين حتى كتبرد، ثم كنقدموها بالصحه والراحه. هذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديالنا من بعد ما برد في الثلاجه. المذاق كيجي رائع ومنعش. بالنسبه لليوغورت اللي استعملنا في هذه الوصفه كيبقى اختياري، ممكن تستغناو عليه، ولكن من الافضل تديروه الا كان متوفر، حيت كيعطي هذاك المذاق القشدي الرائع. الوصفه ديالنا وصلت النهايه ديالها، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعموني باعجاب باش نستمر معكم في تقديم هذه الوصفات. اترككم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.